السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا. بغيت نهضر معاك الغزالة، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. بغيت نهضر معاك يا سهام، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. اضرب اضرب بالعمي واه من تما وتقرد وعود السعيد يا حي. اديني الإشارة نعرف اش تما، يا وعقلي بالتخمام مع تما. يعطيني الإشارة نعرف اش تما، يا وعقلي بالتخمام مع تما. وبغيت نهضر معاك الغزالة، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. بغيت نهضر معاك يا سياف، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. ايوا والهيتا قول قول برشلونة ريفين. يا ولقيني وحوض النعناع، يا وتبعي السقا ماشي ليلو، يا وتبعي السقا ماشي ليلو. ما عندك وعلاش وتخاف، يا وخلي العدو مني ليلو، يا وخلي السعيد مني ليلو. بغيت نهضر معاك الرفيقة، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. بغيت نهضر معاك الغزالة، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. بغيت نهضر معاك الغزالة، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. بغيت نهضر معاك يا سهام، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. اضرب اضرب بالعمي واه من تما وتقرد وعود السعيد يا حي. اديني الإشارة نعرف اش تما، يا وعقلي بالتخمام مع تما. يعطيني الإشارة نعرف اش تما، يا وعقلي بالتخمام مع تما. وبغيت نهضر معاك الغزالة، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. بغيت نهضر معاك يا سياف، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. ايوا والهيتا قول قول برشلونة ريفين. يا ولقيني وحوض النعناع، يا وتبعي السقا ماشي ليلو، يا وتبعي السقا ماشي ليلو. ما عندك وعلاش وتخاف، يا وخلي العدو مني ليلو، يا وخلي السعيد مني ليلو. بغيت نهضر معاك الرفيقة، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. بغيت نهضر معاك الغزالة، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. اليك اليك حي عليا. يعطيني الإشارة نعرف اش تما، يا وعقلي بالتخمام معاك تما. اعطيني الإشارة نعرف اش تما، يا وعقلي بالتخمام معاك تما. بغيت نهضر معاك الغزالة، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. بغيت نهضر معاك الغزالة، واش مزوجة ولا مازالة، واش مطلقة ولا هجالة. يصلكم الجديد وشكرا.